خلصت مدرسة، شوفوها من الجاي. بابا. خلصت مدرسة. حمودي ايش بيه زعلان؟ يوسف ايش بيكو يا حمودي؟ ها شلونكم؟ خلصت مدرسة؟ وانت يوسف؟ راحوا دنيا ليل ورجعوا دنيا ليل. هاي مدرستهم. شوفوا اللي يسأل على مدرسة نورة تداوم 8 ساعات خطية. شوفوها كم ساعة تداومين؟ 8 ساعات. من 8 هسه الساعة ايش قد؟ الساعة 3:30. لا هسه بال4 خلصت 3:30. أنا ما بدلتي، أنا ما وصلت لهنا.